داليا يا دودو وحشتيني قوي. اول حاجه دودو فخوره بيكي قوي، فرحانه فرحه الناس بيكي، انت مكسره الدنيا. عباس خد بالك من دودو والنبي، مستنياكي. يلا غنولي. غنولي يا دودي وحشتيني. يلا غني لها حاجه. اغني لك ايه؟ ممكن انت تغني لها اغنيه إيه لو حافظها، بتاعت عمرو دياب. ثواني عشان انا عارفاها. وغلاوتك انا لا غني لها وحشتيني. غني لها وحشتيني انا وانت. عيونك شايفها وحاسس ان انا عارفها، سيبيني براحتي اوصفها مكسوفه ليه؟ كانك معايا بقالك عمر ويايا، بنفس الصورة جوايا من قد ايه؟ سنين شايفك في احلامي، بناني عليك ضميني، ليالي كنت مش عايش ومستنيك تحيني. وحشتيني وحشتيني، سنين بعدك على عيني، ليالي كنت مش عايش ومستنيك تحيني. وحشتيني قوي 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 يا جدع. ما تخلوش اغني بقى في كل حاجه. ساره مغربيه حقي ادافع، ديدا المغرب معك وجميع الدول تشهد لصوتك الجبار. ابدعتي بالاماكن ومدحوكي كبار الشعراء والملحنين والصحفيين. يا بخت مصر بيكي الفاينل. الله ميرسي قوي يا ساره، يعني ده طبعا شرف ليا كبير، والحمد لله ان انا عملت حاجه زي كده. يا رب دايما احسن. ريما اللبنانيه، ريما على طول بتبعت لي يا جماعه كادويات، وحبيبه قلبي يا ريما. اخلاقك واحترامك حبب الناس فيكي، قبل صوتك الرائع انت مثال مشرف للبنت العربيه، بنحبك كتير بلبنان. غني العلوش من عليا. حاضر يا ريما. غني العلوش. غني العلوش ايه يا رفيع؟ طياره. أنا من بعد ليلة أمس وشوق اللي دام على بلايا عمي، عايزة اتنفس. أنا راجعة لا راجعة لا. طيارة طيارة عاشق طيارة. حبيبي علوش وحشتني. مريم ريفية إيهابية تسكتية، لا في واحدة فوق الأول. هاجر اتش ام، دي ده مبروك علينا انتي. انا بشكر ستار اكاديمي لانه خلاني اتعرف عليكي. واو. انا بموت فيكي وابدعتي باغنيه الاماكن. ميرسي يا هاجر. مريم اوكي. مريم دي ده لا فين الثانيه؟ بلا دي دي مريم صح؟ اوكي. دي ده بالتوفيق في الايفال و بليز. هي فين يا جماعه؟ ده ضهر. هنا بليز. اوكي مريم دي لا سوري، تخدمي اغاني مغربيه دي ده بالأكاديمي. بالتوفيق في الايفال بليز، بغيتك تخدمي اغاني مغربيه بالاكاديمي. حيث من يوم مشى ايهاب ما سمعنا مغربي، وغني ليه وغني ليه. ايهاب وحشتنا جدا جدا كلنا، وانت فعلا يعني من اكتر الناس اللي سابوا علامه هنا في الاكاديمي. حبيبي ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله، ونشوفك تاني ونغني كلنا حاجه لايهاب مع بعض. احلى حاجه نغني ايه لبوبو؟ اغنيته وهاني يا لمشيتي مراك سد الباب. حافظها؟ مش حافظها قوي بس ان يا غني. وهاني يا لمشيتي مراك سد الباب، يا بنتي ولحيتي غادي تدوق العذاب. وهاني يا لمشيتي مراك سد الباب، يا بنتي ولحيتي غادي تدوق العذاب. بتهددني بكلامك انا نسيت الدنيا. وحشتنا يا ايهاب. مرام السعوديه، نعشق مصر من اول وزاد حبنا ليها من بعدك، نحبك مره بالسعوديه ومن دعمك للفاينل. يلا يا مرام ادعي لي ان شاء الله للفاينل. رينا كوكي،
من الجزائر اللقب يليق بك، صوت قوي واحساس الاماكن عدتها 50 مره، وفنانين وملحنين وعالميين ابهرتيهم. واو. غني لذكرى. ميرسي يا رينا، الحمد لله، يعني ان شاء الله احسن كمان باذن الله. غني لذكرى. اوكي غني للغنيتي. وحياتي عندك لو كان لي عندك خاطر لتراجع قلبك قبل ما يجي اليوم وتسافر. وحياتي عندك لو كان لي عندك خاطر لتراجع قلبك قبل ما يجي اليوم وتسافر. وان كان بقالك شيء متقدر خدني معاك، خدني معاك من غير ما تفكر، خدني معاك. انا مش ممكن ابدا هقدر على الاشواق يوم لما تسافر. وحياتي عندك، وحياتي عندك. حنان هايدي، دي ده جمهورك سندك ووراكي، فاتفضي معاه لو غبت 20 ثانيه مش ساعه، بتجنن عليكي، كنت رائعه في الاماكن واطربتينا. ميرسي يا حنان، حبيت قلبي، احلى ناس في الدنيا، ربنا يخليكوا ليا. حمزه هايدي، انت جمعتي بين الابداع والادب والاخلاق، انت مثال البنت المحترمه، ابدعتي بالبرايم وبدنا ايفان روعه. ان شاء الله يا حمزه باذن الله. موني الامارات، هايدي لما تحس انك وحيده افتكري ان في ناس غفيره بتعتبرك بنتها اختها وصاحبتها، كلمينا حبيبتي هترتاحي، احنا معاكي. حبيبتي يا موني، عايزين تحيه يا موني. ميرسي يا موني. هبه ابراهيم، هايدي بدات حرب الاعصاب، بدات خلاص وكله بيلعب لمصلحته، اوعي تتاثري بكلام حد، خليكي واثقه في نفسك، عايزينك فاينل ان شاء الله يا هبه حبيبتي. ميرسي. ساره، ديدا اكتبي الايفال بالورقه وركزي زي ما كان علوش بيعمل معاكي، واختاري اغاني تبين جمال صوتك وتكوني درساها صح. حاضر يا ساره ان شاء الله. رياض الجزائري، كتير من الاصوات سمعناها ولكن قليل من ترك اثر، وانت تركتي اثر بقلوبنا في الجزائر لانك كلك على بعضك حلوه. ميرسي يا رياض. رضوى عصام، رضوى من مصر، حبيبتي يا رضوى، تبعت لي على طول كادويات. ديدا، ديدا انت مثال مشرف لكل بنت مصريه، شرفتي مصر واحنا دايما معاكي وفي ظهرك، اطمني حلمك هو حلمنا، كلنا ثقه فيكي. ميرسي يا جماعه، والله احلى ناس في الدنيا واحلى كلام جالي بجد، انا مبسوطه قوي وفخوره بيكم، وان شاء الله الفاينل باذن الله. ان شاء الله يا رب.